عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديدة. دونك رجعت لكم كالعادة. اليوم باش نحكيو شوية على لي برودوي دو سوان اللي انا نستعملهم. برشا منكم سألتوني شنو تستعمل في الليل، شنو تستعمل في النهار، شنو الكريم هيدراتونت، شنو ليكران، بلا بلا بلا. دونك اليوم باش نحكيو على لي برودوي هذوما. دونك كاينكم انتريسي اقعدوا تفرجوا. انا توا باش نمشي معاكم في السويت لوجيك نتاعي كي نبدا حاطه مكياج، وباش نحي المكياج نتاعي وباش نعمل لي سوان نتاعي نتاع الليل ولا نتاع الصباح. دونك باش نمشي بكم في الديمارش هذيك. دونك انا اول حاجه نعملها هي نغسل وجهي باش يتنحى المكياج. انا جو سوي با دو تو لو جور دو بيرسون كي تيليز ان ديماكيون قبل ما نغسل وجهي. ماذا بيا اللي نغسل به وجهي ينحي لي المكياج على القليله الكوش الاولى. Donc pour cela, j'utilise la mousse démaquillante نتاع Filorga. C'est une mousse démaquillante bien évidemment. Elle nettoie, démaquille et hydrate super bien la peau d'ailleurs. فيها l'acide hyaluronique, فيها 150 ملل. الدبوزه هذه سي الدبوزه الثانيه اللي نشريها في البريود هذيا. الدبوزه الاولى شريتها قداش عندي، شريتها من ديسمبر، دونك شدتني 4 موا. بصراحه عاود شريت لا دوزيام بوتي على خاطر فويي لا كونتيتي هكايا تحقروها تقولوا هذا باش تشدنا 4 موا امبوسيبل. مي فريمون كرويي موا تشدكم 3 موا، نقولوا احنا بالمرتاح 3 موا. هذه تنحي لو مكياج حتى الواتر بروف تنحيه. اللي دغات سوبر بيان لابو، ما تخليش اللي في تيغايي هكايا نتاع لابو تيغايي. شنو اخر نجم نقول لكم عليها؟ سي ان برودوي كي بعد ما تعملوه تحسوا هكا بالفريشور. سي ان برودوي كي est très facile à utiliser. En fait ce produit c'est une mousse. Donc lorsque vous pompez هكايا باش تخرج لكم موس حاضره. il suffit de mouiller un tout petit peu le visage ومن بعديك vous appliquez هذيا en tant que موس ديماكيونت ولا تحبوا تغسلوا بها وجهكم الصباح. بعد ما نغسل وجهي بالكدا نستعمل بعدها لا سوليوشن ميسيلير دو شي فيلورغا. هذه سي بور فيزاج اي زيو سون بارفان. شنو اخر؟ سي ان انتي اج اوسي نيتوايون ديماكيون فيزيولوجيك. كيما تشوفوا معناها لا بوتاي غروند بصراحه فيها 400 ملل. تشدكم بالكدا. انا خديتها او ميم طون مع لا فيلورغا لا موس ديماكيونت وشدوني 4 موا tous les deux. هذا وفات جوست بعدها ب on va dire je maquille هكاكا. اللي سوبر بيان زاده وتنجم زاده تنحي لكم كل ريزيدو اللي قعد شويه من الماسكارا اللي طايح لهنا وكل تنجم تنظفوا لكم هذيا. وريحتها خفيفه على الاخر. هما كاتبين سون بارفان مي سا سون فيلورغا. وكهو العباد اللي يستعملوا فيلورغا نفس الريحه في لي برودوي بريسك الكل. فوالا دونك نتعداو للبرودوي اللي من بعد. دونك بعد ما نستعمل السوليوشن ميسيلير نتاعي باش نجي نحط لو سيروم بيرفكت بلاس نتاع فيلورغا زاده اللي هو التكستور نتاعو تخش عليها دو لي ولا لوسيون ولا حاجه كيما هكا ماهوش زيت يعني. ويجي افيك اون بيبيت دوزوز هكايا. وقت اللي تنزل نزله واحده هذيك هي الدوز اللي تحطها في وجهك. البرودوي هذا راهو يشد برشا. il est hyper concentré فيها 30 ملل. اما هذايا راهو عندي بريسك توا 6 موا ولا اكثر. اذا كان عندنا دي تاش ولا عندك ما نعرفش انا دي روجور دي هكا بلايص اللي هما غامقين في الوجه على البقيه نتاع اللون نتاع البو خلط بعضي. هذا باش يجي يصلح دي بيغمونطاسيون ولا بيغمونطاسيون حاسيلو. وحاجه اخرى يعملها اللي هو يكونترول ليكسي دو سيبوم تاع الوجه. il resserre لي بور. انا لاحظت هالحكايه ظهر لي هما مش حاطينها مي انا لاحظت وقت اللي نحطو ما يقعدش يتلصق. البو تشرب وفيسع. شنو اخر نجم نقول لكم عليه؟ فوالا il rapporte زاده de l'hydratation. وما نساوش زاده اللي لي برودوي فيلورغا الكلهم انتي اج. نحب نحكي لكم شويه على وجهي وتيب دو بو نتاعي. انا وجهي سي اون بو اكنييك ا بروبليم اللي عملت لي برشا فازات حسيلو قبل. عملت كور اكني قعدت بيه ممكن 9 اشهر ولا قريب عام، مش حتى 9 اشهر.
نظف لي البو متاعي ما يخليلي دي تراس اللي هما دي تراس هنايا هكا في وجهي، خلالي دي سيكاتريس هكايا قويين شويه معناها حفر كاريمون. من هنا وقتها تقولش عليا عامله غرز. بعد ما كملت الكور اكني جو مسوي روتروفي افيك اون بو اللي ما فيهاش حب، اللي ما طلعش حب، اللي ما فيهاش دي بوان نوار، اللي هي ليس، اللي كاليتي تحسنت، الجراند بو متاعي تحسن، مي عندي دي سيكاتريس قويين لازمني نشوف لهم حل. والبو متاعي اون فيت قبل كانت بو غراس فواغ غراس برشا في الصيف وعاديه في الشتاء ما تشيحش ما يصير لها شيء. بعد الكور اكني البو متاعي ولات حاجه اخرى اللي انا قعدت بريود باش فهمتها، ولات بو ميكست في الشتاء بلوتو تشيح ياسر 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 ياسر، وفي الصيف ولات بلوز او موان غراس. شنو عملت؟ خديت لا كريم هذيا من عند فيلورغازيدا ايزوستركتور كريم ابسولو فيرمتي، انا نصحتني بها لا كونسيير في البارافارماسي، قالت لي راهو انت بويسك عندك كيف سخد حفر هكا في الوجه، دونك هذيا راهي باش تجي تطلق البو وتنحيك السيكاتريس القويين هذوكم. انا الحقيقه باللون جي كروي با ترو، على خاطر قلت كوميم هذوما حفر لازمهم فريمون حاجه اقوى من هكا برشا. مي كروي موا هذيا معناها الحكه الاولى اللي استعملتها قعدت نستعمل فيها 3 موا، خديتها في راس العام فك لي كوفري حاسيلو اللي حاطينهم اون بروموسيون، خديتها هي وخديت معاها الميزو ماسك، هذوما الزوز خديتهم ببعضهم. هذايا فول سايز وهذايا السايز نتاعها 30 مليلتر الوغ كو نورمالمون تكون في 50 مليلتر. نرجعو توا للايزو ستركتور، تو بعد نحكي لكم على الميزو ماسك. الكريم هذايا ماهيش ياسر طياره في الكوتي ايدغاتاسيون، اما في كوتي سيكاتريز وستركتور نتاع البو، الجراند بو وكل حكايات هذوكم الكل راهي طياره طياره طياره. انا ان شاء الله تنحط لكم تصويره كيلكو بار في الاكران باش نجموا تحكموا وحدكم. التصويره باش نحطها لكم راني انا وقتها ماكيي زاده، اي اون فوا كوميم الحفر وكذا، الوغ كو توا ما عندي حتى فلتر وكل، بون جو سوي توجور ماكيي مي كوميم ما عنديش حفر كما تشوفوا معناها الحمد لله يا ربي. في 3 موا تنحت بذيا. باش نتعداو توا الاخر برودوي في لونغا عندي، وبعديك باش نحكي لكم على حاجات اخرين. دونك قبيله حكيت لكم على الميزو ماسك اللي انا خديته اون بيتي فورما. لو ميزو ماسك هذايا نستعملو وقت اللي البو متاعي تبدا شايحه برشا، تاغن برشا، البو متاعي نحسها هكا تحب تتنعوش هكا شويه وكل، دونك نحط لو ميزو ماسك. الميزو ماسك هذايا كيفاش تحطوه على بو نظيفه، نحط كوش ماهيش خفيفه وماهيش خشينه برشا زاده نون بلو، خاطر ما تنساوش راهو دي برودوي لي برودوي هذوما سون دي برودوي كونسونطري. دونك فوالا هذايا ماسك ليسون إلوميناتور. دونك انا هذايا نستعملو وقت اللي نبدا من غدوه باش نعمل شوتينغ، من غدوه باش نخرج، معناها هكا وقت اللي نحس البو متاعي حاجتها بكو ديكلا، حاجتها بإدغاتاسيون اون بروفوندور، نحطها بوندون 30 مينوت ومن بعديكا نخليها ترتاح في البو، ومن بعد نحيها بقطنه بالسوليسيون ميسيلير هكا هما كاتبين في النوتيس نتاعهم. تو باش نحكيو شويه على الكونتور دي زيو. وفي الكونتور دي زيو انا ما استعملتش حتى شيء في لونغا، مازلت ما جربت حتى شيء في لونغا، الحمد لله يا ربي. ما عنديش هكا لي بوش، ما عنديش لي سيرن، عندي بو عاديه لهنا جوست تشيح هكا شويه عادي معناها كي العباد الكل. في الشتاء تشيح اكثر من اللي في الصيف. في الصيف الوغ لا ما نبداش مستحقه حتى شيء، جوست هنا يتحوق ساعات معناها كي نبدا ناقصه النوم، ولا كي نبدا ستريسي، ولا كي تبدا عندي حاجه. Bref, pour hydrater le contour de mes yeux, نستعمل المويستر سيرج حكيت لكم عليه في الفيديو الاخرى. مويستر سيرج راني عرفت كيفاش نطقها المره هذه. سي ان جيل كريم ديزالتيرون انتونس بو ديزيدراتي، هذا يساعدني انا في الصيف وفي الشتاء باش هكا الغوغار يبدا ضاوي وبيان هيدراتي. تو باش تعداو للروتين نتاع الصباح، باش نغسل وجهي، شنو نحط قبل المكياج، شنو الاكران اللي نستعملو. دونك
باش نبدا بالبرودوي هذايا اللي هو ان برودوي دو شي لينو. هو على باس سي ان ديماكيون à l'huile d'amande. فيها 89% d'ingrédients d'origine naturelle. فيها 150 ملل. هذايا pour le visage et les yeux sensibles اللي هما كيف حالتي انا. هذايا باغ كونطخ ريحتو ياسر طياره، ينحي المكياج. معناها اذا كنت تحبوا تستعملوه كوم ديماكيون راهو ينحي المكياج. انا جوست نغسل بيه وجهي الصباح على خاطرو هكا تري دو، ريحته بنينه وكريمو، ماهوش شكل اللي باش يجي يعمل لك موس كبيره وكل. دونك فوالا هذايا هو لو برودوي اللي نغسل بيه وجهي الصباح. بعد ما نكمل نغسل وجهي نعدي قطنه بالسوليسيون ميسيلير والا باللو دو روز. هذه من عند ايكو فيلاج، هذه خديتها ظهر لي 6 دينار ومحليها. بعد الاو دو روز هذيك نستعمل الكريم تاعي نتاع فيلونغا ايزو ستركتور اللي نستعملها زاده في الليل. البرودوي هذا راه تنجم تستعملوه ليل ونهار وكل. بعد نحط الكريم تاعي ايزو ستركتور. Je viens hydrater le contour des yeux تاعي avec toujours Clinique Moisture Surge pour le contour des yeux. ومن بعد نخليهم يرتاحوا هكا شويه، نمشي نحضر فطوري، نشوف شنو باش نلبس اكسيتيرا. لو طون تاع ان كار دور اون دومي اور حاجه كيما هكا. ومن بعد جابليك مون ايكران اللي هو دو شي فيدرما. سي اون كريم سولير ديبيغمونتونت tache brune préventive sans parabènes visage et corps. فيها 50 ملل. الحقيقه ماهيش خايبه الجمله. التكستور نتاعها كريم عاطيه على الموس هكا شويه سموث هكا شويه تحسها. الكولور ما عنديش حتى كولور في البو. نحسها هكا باهيه ماهيش خايبه. بعد هالحكايات هذوما الكل نخلي وجهي يرتاح شويه زين ربيع ساعه ونحط بعد الكريم سولير نتاعي. جابليك مون فون دو تان، لونتيسير نتاعي، المكياج نتاعي، فولارتي ونخرج. دونك فوالا جو بونس كو جي في لو تور في لي برودوي اللي نستعملهم الكل. دونك نتوما زاده اوبسيرفي بيان البو نتاعكم، اعرفوا شنو هو التيب دو بو نتاعكم، مشيو للديرماتولوج. لازمكم يكون عندكم روتين باهيه بور افوار اون بيل بو، باش وقت اللي تجيو تمكيجو تلقاو البو نتاعكم حاضره، تلقاو البو نتاعكم سان، يجيكم هاك الفلوليس سكين اللي العباد الكل تحكي عليه. كان عجبتكم الفيديو حطوا لي دي لايك ودي كومونتير، ما تنساوش باش تاكتيفيو لا بتيت كلوش اللي لوطه. ما تنساوش زاده دو فوز ابوني. انا نقول لكم ا تري بيانتو بور une nouvelle vidéo. باي باي.